سيادنا السلام عليكم، مرحبا بكم في كيبلاين بويما. اليوم غادي نشوفوا معكم كلافي جي سكيل KM 780 RGB. الوغ غادي نبداو اول حاجه بالكونستركسيون ديالو. كما كتشوفوا معنا هنا عندنا دو الالومنيوم، لتحت كاين دو بلاستيك كما كتشوفوا هنا. فوالا هنا سي دو بلاستيك. اوسي هاد الحديده ميتاليك اللي دايره به، اللي عاطيه ديزاين زوين، ولكن اتونسيون الا ما كنتوش لابسين في رجليكم يضربكم الضو. بالنسبه لي توش ديالو كما كتشوفوا معنا هنا سي دي توش ميكانيك تشيري ميكس، فيه الريد بلو والبراون. هادو اللي خدينا حنا سي دير ريد، سي بلوس ديال لي جيمر واللي ما عندوش مشكل مع الصداع. لا طاي ديالو فيه شي 1 كيلو 200، ثقيل، متخافوش منه يديبلاصا فاش تكونوا كيلعبوا، اكثريه مع دوك الجلدات اللي كاينين لتحت كيشد في بلاصتو مزيان. عندنا هنا انا طاش كابل اللي تقدر دوز منه الكابل ديال لا سوري باش ما يبقاش داير لك في البيرو، دوز بحال هكا ودوز من هنا، سي سامبا. ولا ما بغيتيش تستعملو كتقدر دورو وتخشيه هنا سامبلومون، ما كيبقاش يبان. جرو لهاد الجهه حيت تقدر ديبلاصي فين ما بغيتي. كما كتشوف تقدر تخشيه بحال هكا. هذا الوريست ريست الغوبوز بوم، كتحط عليه يديك باش يرتاحوا. كما كتشوفوا هنا كونستركسيون مزيانه كبير، وفيه موتيف بحال هكا باش يشدوا اليدين، ومصاوب بحال الكاوتشو باش يديك ما يبقاوش يزرقوا ولا ما يعرقوش. بالنسبه للريغلاج ديالو كاينين دي ريغلاج هنا لتحت. كما كتشوفوا كاين الريغلاج الاول بحال هكا كيكون بلا، ولا كتحل ليه الرجلين وكيولي طالع شويه كما كتقدروا تشوفوا معنا هنا. هما هادو الرجلين اللي كندويو عليهم. اوسي فيه هنا USB بور، تقدروا تبرونشيو فيه لا سوري ولا USB اي حاجه. هنا عندنا لي كونيكتور جاك، تقدر تبرونشي فيهم الكاسك، ميكرو ايكوتور بجوجهم. وهنا عندنا سويتش باش كتزيد في لونتي غوستين. باغ اكزومبل هنا نورمالمون هو كتقدر تكليكي على 6 لي توش اون ميم طون. فاش كديرها هنا عندنا ستاندار و جي هي لوبسيون باش تقدر تكليكي على اكثر من 6 لي توش في دقه. الكلافيي فيه 105 توش ان جينيرال انكلو لي توش ملتي ميديا. كما كتشوفوا معنا هنا عندنا باش نزيدو ونقصو في الفوليوم، وعندنا هاد البانيل ليد اللي كيبين لك فين واصل الفوليوم. اوسي عندنا هنا باش تميوتي، باش دوز بلاي بوز، دوز عاوتاني وستوب. اوسي عندنا هاد لي توش هادو اللي كينفعو هادي باش كتلوكي الويندوز. باغ اكزومبل باش ماشي باغي تورك على توش ويندوز يخرج لك من الجو، كتلوكيها ما كتبقاش تخدم لا توش ويندوز. اوسي عندك هنا باش كتكونترولي اللومينوزيتي، يا تزيد يا تنقص الضو. وهنا عندنا التايمر، فاش كتبغي تصاوب دي ماكرو كتورك هنا وتصاوب لي ماكرو ديالك بهذا التايمر هذا. اوسي عندنا هنا 4 ديال لي بروفيل، 4 ديال لي توش بروفيل. هادو كتقدر تعزل بهم لي بروفيل اللي مونجسترين عندك في الكلافيي، باسكو هو ديجا فيه ميموار انترن، سكيفيك تقدر تونجستري لي بروفيل باللوجيسيال سور لو كلافيي، وفين ما مشيتي دي مع الكلافيي ديالك يخدموا لك، ماشي ولا بدا في لو ميم بيسي. هادي سي اون اوبسيون لي زوينه اللي خصها تكون في كاع لي كلافيي نورمالمون. كتقدر تسويتشي باغ اكزومبل هنا بروفيل ديال وورلد اوف واركرافت، بروفيل ديال ريمبو، بروفيل ديال هذا، بروفيل ديال هذا، دغيا كتبدل السيتينغ ديال ليكليراج ولا السيتينغ ديال لي ماكرو، كلشي كيتبدل على حسب شنو مسطوري في البروفيل. هنا عندنا 6 لي توش ماكرو اللي تقدر تونجستري فيهم دي ماكرو، باغ اكزومبل يديروا بليزيور اكسيون في اون سول توش. شي با باغ اكزومبل الا دوينا على ريمبو 6 يقدر يبدا يبيكي ويتيري اون ميم طون دي تروك كوم سا، ولا في وورلد اوف واركرافت اكثر الام ام بروغ ليغ اوف ليجند. هادوك تقدر يدير بليزيور اكسيون اون ميم طون كينفعوا بزاف هاد لي ماكرو هادو. انا اوسي عاوتاني عندنا هاد لي توش هادو اللي كيجيو سيباري في هاد الكوفري هذا، وكتقدر تبدلهم وديرهم الى بريفيريتي تلعب بهادو. كاين اللي كيعجبو هادو، كاين اللي كيعجبو الاخرين اللي كاينين كيقولك هادو ما كيجيو معنكشين ولا ما كيزرقوا ولا بلاستيك ما كيبان عليهم بحال تشيب رخاص، ماشي شي كونستركسيون مزيانه. بيرسونيلمون ما عنديش معهم مشكل، خصوصا ان
هذيك لا فورم ديالهم كتخليك تعرف لي توش بلا ما تشوف الكلافيي، بلا ما ترد البال ديجا كتكون كتعرفهم. ولكن كما كتشوف هنا الأ طالعه على اليسار، الدي طالعه على اليمين، و الدبليو الفوق، يعني غير بلا توش كتقدر تعرفهم. وفيهم هاد لي موتيف هادو اللي كيخليو اليد ما تزلقش دغيا، تشد في لاطوش مزيان. كما كتشوفوا معنا هنا الكابل ديالو تريسي وطويل وكبير باسكو دايز فيه الكابل اوديو والكابل دو كابل يو اس بي، ها هو، و جولد بليتد مغلف بالذهب. فوالا عندك هنا الا بغيتي تخدم بهاد لي كونيكتور ديال الاوديو ميكرو اللي كاينين في الكلافي، خصك ولا بدا تبرونشي هاد لي بريز جاك. وهادو عندك واحد ديال الكلافي وواحد ديال اليو اس بي. الا بغيتي تبرونشي سوري في الكلافي ولا تبرونشي يو اس بي اخرى، خصك ولا بدا تبرونشي هذا. لو بالنسبه للجوجمون ديالي ابخي لوتيليزاسيون ديال بلوس كو عام، الكلافي مزيان امبيكابل تري بيان في. غير هو عندي كيلكو لاكون كيلكو بروبليم مع الكلافي. الاولى هو ان لي توش ديالو فاش بغيت نحيدهم من نغسلهم نمسحهم ديزون، كتحس بان لي توش فريمون رقاق ودغيا يقدروا يتهرسوا. ديجا تهرست ليا وحده فاش جريتها غير بيدي بحال هكا تهرست. حاجه اخرى، هاد الحديد اللي هنا زوين في الديكور ولكن كيضربني الضو. الا حيدتي الصنداله ولا كنتي حفيان يضربك الضو تطير. شنو اخر، اللوجيسيال حتى هو الا ان بو كومبليكي، ولكن اون فوا كتعرف تستعملو طلع لي زوبسيون باش تكوستوميزي الكلافي ديالك. سينو ابار هاد لي بتي بروبليم الكلافي لي بيان، نقدر نريكومونديه ليكم باسكو كوتي براتيك زوين اكثر. هاد اللعيبه هادي ديال في كتشوف الفوليوم فين كاين زوينه، هاد لا موليطه دي باش كتزيد وتنقص لي تري براتيك. هنا عندك هاد لي توش هادو تا هما، عندك لي بروفيل، عندك لي ماكرو. ليسونسيال ان لي توش تشيري ميكس راه كلشي عارفهم ريد مزيانين، ما غاديش ندويو عليهم. لونتي غوستين مخير. عندك هنا فين تزيد اليو اس بي مزيانه، بعد ما فيك ما تمشي لورا البيسي تقدر تبرونشي غير كلي يو اس بي هنا دغيا. لا سوري اوسي هادي باش دوز لا سوري كانت نافعاني، كنت استعملها باش ندوز جايب ثقب ثقبه مطلع لا سوري ومدوزها مع الكابل ومدخلها هنا وخارجه ديريكتومون هنا، سكيفي كان كابل ماناجمنت امبيكابل. كيف كلافي اون غرو مزيان ابار هادوك لي بتي تروك اللي ذكرت لكم. فوالا سيادنا، ما بقى لي غير نقول لكم السلام عليكم.